أهلا وسهلا. اليوم حوريكم كيف أعمل شوربة الحب. أنا متأكدة شفتوا مليون وصفة، بس حوريكم طريقتنا إحنا. يعني مثلا أنا كيف أعملها، ماما، خالاتي، ستو، يعني هذه طريقة متوارثة عندنا. فأول شيء عندي هنا بصل أحمر، نستخدم بصل أحمر ما نستخدم أبيض عشان نكهة البصل تكون أوضح. وعندي طبعا السرة، أنا أحط سرتين. بس حبيت أوريكم الفرق. هذه سرة تشتروها طبعا جاهزة، أهل الحجاز يعرفوها أكيد. هذه سرة بهارات صحيحة حقت شوربة الحب، وهذه مطحونة، تقدروا تستخدموا اللي تفضلوه. طبعا عندي زيت نباتي، عندي ملح، عندي طماطم صحيحة، وعندي معجون طماطم. وعندي لحم. أنا أخلط عظم وأوصال، ماما تحط بس لحم بعظمه، أنا أحب الأوصال عشان اللي ما يفضل ويبغى أوصال زي ما هي. وبالنسبة للحب فأنا أستخدم هذا الحب. أنا أستخدم الحب المجروش اللي هو أظن نفسه حق الجريش، مرة يناسبني أكثر في شوربة الحب. شايفين حبته كيف؟ مو الحب الأمريكي التاني اللي الناس تستخدمه، هذا يعجبني أكثر ونفشته تناسبني. عشان أبدأ حطيت هنا 5 حبات طماطم كبيرة مع 1 ملعقة كبيرة صلصة طماطم، وخلطتها لين ما صارت عصير. وبعد كده عندي طنجرة الضغط أو قدر ضغط، مرة يفرق معايا في الطبخ. يدي نكهة ألذ، نكهة تتركز أكتر، ومرة يختصر الوقت، يعني نص ساعة والشوربة كلها تكون جاهزة. فحطيت الزيت النباتي وححط عليه البصل، والبصل حأحمره، أبغى لونه شوية يغمق. طيب البصل شايفين كيف تغير لونه، حتى تلاقوا في قاع المقلاية بدأ يصير بني. خلاص دحين أنزل اللحم اللي عندي. خلاص هنا ما أبغى لا أحمر لحم ولا أبغى أسوي طبقة ولا شيء، أبغى اللحم يكون لحم مسلوق. فما ححمر، بس نزلته وعلى طول حنزل عليه عصير الطماطم، وحنزل عليه الموية، ححط موية دافية، وصرة البهارات اللي عندي. أنا اليوم ححط الصرتين، واحدة مطحونة وواحدة صحيحة، وملح طبعا، بس أهم شيء دحين أحط الموية. طبعا كمية الموية تكون مو مرة كثيرة، أنا حكتب لكم بالضبط المقادير. هنا نزلت الحب. الحب لما تستخدموه ما يحتاج تنقعوه، هذا الحب اللي أنا بستخدمه هذا حب مجروش، فما يحتاج له نقع، على طول حتحطوه زي ما هو، بس تغسلوه شطفة خفيفة، تتأكدوا ما في حصى ولا شيء. اختاروا نوع كويس، يعني اشتروا من عطار تكونوا واثقين فيه، ولا من محمصة كويسة. وخلاص ححط الملح في الأخير. هذه هي بكل بساطة شوربة الحب. أنا ما أسويها غير بهذه الطريقة. في أيام لما الطماطم ما أحسها حمرة كفاية أستخدم طماطم معلبة، بس ما في زي الطماطم الفريش صراحة في شوربة الحب. أسويها ببصل، ما أتخيل شوربة حب من غير بصل، مستحيل، أحس طعمها مرة يفرق معايا. اللحمة موضوع العظم هذه شغلة اختيارية، أيام أعملها كده وأيام أعملها كده، بس الأغلب أحط فيها لحمة بعظم. ما حسوي فيها شيء دحين، خلاص حاسيبها، حغطيها. طيب أنا حغطيها وحخليها تنطبخ، ححسب من وقت ما الصفارة تشتغل أو من وقت ما الطنجرة نفسها تنضغط، يديني يعني المؤشر. حأحسب نص ساعة وتكون جاهزة، ما تحتاجوا ولا تكشفوها ولا تشيكوا عليها ولا في أي حاجة، بس وقت التقديم تشيلوا السرة. لو بتستخدموا طنجرة عادية مو طنجرة ضغط حتاخد منكم ممكن ساعة، لأنه اللحم كبير، فشيكوا عليها كل فترة والتانية. بس أنا أنصح وبشدة تستخدموا طنجرة الضغط. طيب ترى هي الشوربة خلصت من أول، شكرا صوفي، خلصت من أول الشوربة، بس أنا خرجت ورحت وعشت حياتي. ما تاخذ وقت، قلت لكم. شوفوا كيف من جوا، هي تتقل ترى بعد فترة، وحتى لما تسيبوها في الثلاجة تتقل زيادة لأنه الحب ينفش. في الأخير تقدروا تحطوا 1 ملعقة كبيرة شوفان كويكر الناعم، يزيد القيمة الغذائية. بس خلاص كده صارت جاهزة. وقت ما أقدمها حشيل السرة، أنا أخلي السرة ألين وقت الفطور عشان تاخد كل النكهات. وحتى اللحم اللي بالعظم مرة دايب ما شاء الله تبارك الله، أقدر أفصفصه للناس يعني اللي تفضلوا يكون متفصفص.